مبروك. مش بس شاشات، مش بس مسجلات شاشات، شوفوا هلا هون شو حيصير، شو حيركب هون على التكات، بس كرمال البيبي الصغير يقعد وينبسط. هلا بتشوفوا شو حيصير، تابعوا الفيديو للاخر.